عليكم الخوت. اليوم نعاود لكم القصة ديال هذا التليفون الخوت، هو موبيلا. هذا الخوت اول تليفون كان عندي، هذا تقريبا كان عندي في 2014. وهذاك التليفون الخوت كانت عندي واحد القصة زوينه. هادي واحد النكتة الخوت. كان عندي واحد صاحبي كنقول له هاد النكته. هادو واحد الراجل هو ومرتو راكبين في موتور وغاديين في الظلام، دخلوا في واحد الطوموبيل، وملي وتهرسوا ليهم السنان. المهم تهرسوا ليهم السنان، وملي فاقت مرتو قالت لي، سولاتو قالت لي: شنو درتي؟ قال لي: سحاب لي 2 متر، فهمتي؟ حيت كانوا عندي الخوت جوج بيلات، كانوا عندي واحد هنا واحد هنا، وبقيت انا كنقول له 2 متر، صافي 2 متر، فهمتي؟ حيت حيدوا ليهم السنان وبقيت كنقول له 2 متر. وهو الخوت كلشي شمتو، حيت بلاصة ال charge، حيت الكاميرا، حيت الولاقة ديالو، هرستو كامل. ها هو الخوت اش بقى فيه؟ بقى فيه غير سميتو هادوك الامعاء ازرمان، فهمتي؟ بقى فيه. وهو الخوت نشوفو واش باقي خدام ولا لا. ها هو ال batterie الخوت، نشوفو واش باقي خدام. ها هو الخوت خدام ولا لا؟ باقيين فيها الخوت ميساجات، باقي فيه كلشي، غير راه غير خلاص تحيدات لي الكاميرا وما كانش carte mémoire. اما ما كانتش carte mémoire نخدمو الموسيقى، نخدم كلشي. ها هو الخوت، ها هما الميساجات باقيين فيه ديال سميتو. ها هي الخوت، باقي فيه واحد ديال اورونج، واحد ديال الاتصالات. حيت خلاص ما هادشي ديال ال batterie، داكشي علاش. هو عاود شعلتها الخوت. ها هي اللعبة يا الخوت. عاود تاني خلاص راه عيان، فهمتي؟ راه عيان، داكشي علاش كيطفو كيشعل ما مقالش ال batterie. ها هي اللعبة الخوت، سكوب ديال هادوك الصنادق. ها هي الخوت، ها هي. راه عيان، كلشي عيان الخوت. ها هي الخوت، كمل المرحلة الأولى. المهم الخوت راه خدام الخوت، باقي خدام الخوت. خاص غير الكاس يتصاوب ويكون مقاد، وخاص تكون فيه carte mémoire، صافي ويكون مقاد. تصاوب لا ماشي مشكل، دير فيها شي تصاوب شي تليفون اخر، صافي. يلا الخوت، يلا.